سكت. عاود. سكت. به انزل على ال embrayage وخدم وسكت. انزل وانت نازل على ال embrayage، مشيت ال embrayage. سكت. عاود. سكت. الحس ديما موجود. ها؟ هذاك اللي عرفتوا شو اسمه هنا، هاك ال ressort هو اللي قاعد يعمل في الحس. هذاك عرفتوه؟ هاك شو اسمه اللي نسموه احنا accordéon. هذاك اللي يعمل في الحس.